هلأ بدي أحكي لكم عن مخرج التاء. أيضا مخرج التاء من طرف اللسان. وين طرف اللسان؟ حكينا نشتغل بحواسنا. هون طرف اللسان مع منبت الأسنان. ها دائما بقولكم إذا الطفل في عنا طفل لسه ما طلع أسنانه، بنشوف إننا عم ينزل السن من منبت الأسنان من أصول الثنايا العليا. تمام. شوفوا مخرج التاء. أي مخرج التاء؟ التاء إذا حكينا الدال والتاء نفس شايفين نفس الصورة. شايفين اللسان شلون بوضع الراحة؟ شايفين طرف اللسان؟ شايفين هون الانفتاح؟ ما في شي سكر المخرج، ما في أي شي، يعني ما في ارتفاع لأقصى اللسان يسكر المخرج. تمام؟ تمام؟ طيب شو صفات حرف التاء؟ طبعا أيضا صفاته مثل التاء، مثل الدال تقريبا والطاء. طبعا معروف التاء والكاف فيهم صفة الشدة والهمس، يعني الحرف مهموس، في همس. شو بصير عنا بالهمس؟ عند نتيجة نطق حرف التاء بصير انفتاح للوترين الصوتيين وعدم اهتزازهما وجريان كثير لهواء النفس. جريان، بدي اجري بالنفس، ادفع بالنفس من الرئتين حتى يخرج الحرف، لأنه في شدة. والشدة شو؟ الشدة انحباس تام لصوت الحرف، للصوت. انحباس، فرق بين الصوت والنفس. حكينا الصوت يخرج بإرادة الإنسان، أما النفس بدافع الطبع. تمام؟ انحباس تام لصوت الحرف وجريان تام للنفس، جريان كثير لهواء النفس. يعني دائما معروف نعطي صفة الشدة والهمس. أت أت أت. طبعا أنا هلا نحن غششونا مرة إنه الهمس حسي كأنه نطقتي كهاء. أت أت، حتى أنا بين الهمس فقط لا غير عند التدريب. طبعا في صفة الإصمات، في صفة الاستفال والانفتاح. الاستفال شفتوا أرجتكم اللسان شلون بده يكون؟ أقصى اللسان بوضع الراحة، أقصى اللسان بده يكون بوضع الراحة، يعني انخفاض بأقصى اللسان، انخفاض بأقصى اللسان عند النطق بحرف التاء. أيضا في صفة الانفتاح، أرجيتكم شلون في صفة الانفتاح. انفتاح ما بين ظهر اللسان والحنك الأعلى. لو كان في إطباق أو إلصاق لتسكر المخرج تماما، لانغلق المخرج تماما. كتير في أخوات بيحاولوا يجيبوا مثلا، ما أنت سكرتي المخرج، أغلقتي مخرج التاء تماما كليا. تمام؟ هاي صفات حرف التاء. وطبعا هو حرف التاء حرف ضعيف، التاء حرف ضعيف، كل صفاته ضعيفة، كل صفاته. تمام؟ طبعا مثل ما حكينا بصير عنا نتيجة نطق هذا الحرف انفتاح بالوترين الصوتيين. وينهم؟ تا تا تا. تمام؟ انفتاح للوترين الصوتيين وعدم اهتزازهما وجريان كثير لهواء النفس. أما الصوت لا، بينحبس. من هيك أنا لازم ادفع بالنفس حتى يخرج الحرف، ادفع بالنفس حتى يخرج مع الهمس بنفس الوقت. ادفع النفس وبيخرج مع الهمس بنفس الوقت. أت تا تو تي تا تو تي أت إت أوت. طبعا من الأخطاء الشائعة إنه كتير أخوات مثلا بيخبطوا التاء بالأسنان. أت أت أت، يعني هنن أول يعني هو فيها تنتين. هاي الطريقة، هاي الحركة فيها خطأين شائعين. أول خطأ إنه هنن بيضربوا التاء بالأسنان، وتاني خطأ إنه بيجيبوا فيها همس زايد، همس زايد، بيقولوا أت أت أت.
تمام. طبعا هدول من الأخطاء الشائعة، أو إنه هن ما بيجيبوا صفة الهمس، ما بيجيبوا الهمس. أت أت أت. تمام. يا أما بيضربوا طرف اللسان بالأسنان، أو بيجيبوا فيها همس زايد أتس أتس، أو ما بيجيبوا فيها همس بالمرة. تمام أخواتي، هذا مخرج حرف التاء والله أعلم. وأنا مثل ما حكيت بنجيب شدة وهمس أت أت. تمام أخواتي، ما ننسى نعمل اشتراك للقناة ونضغط على زر الجرس ونعمل مشاركة لكل الأصدقاء والأحباب.